اهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. في الفيديو ديال اليوم غنشارك معكم فيه واحد الوصفه اللي في الحقيقه ما بغيتش نبقى محتفظه بها غير لنفسي، انا بغيت نتقاسمها معكم لانها وصفه خطيره خطيره، والاثار العلاجيه ديالها يعني قويه وكبيره بزاف. هاد الوصفه هذه يعني كتليق بزاف لهاد الفتره ديال فصل فصل الخريف وفصل الشتاء، اللي الاغلبيه الاطفال ديالنا وحتى حنا كنتصابوا بنزلات البرد، بالكحه، بالسعله، بسيلان الانف ديالنا. هاد الوصفه هذه يعني عندها القوه علاجيه كبيره خطيره بزاف، وعن تجربه وبدون حلفان انا كنجربها شخصيا لولادي. يعني كتحل لي واحد المشكل كبير، يعني ملي كيبداو كيتصابوا يعني يلا كنحس بان النيوف بداو تيدوزو وانهم بداو كيكحوا يعني بواحد الشكل بسيط، كنبدا نوجدها ليهم على اتساع باش ان فوا عرفتوا مع هاد الوقيته ديال البرد يعني دغيا، وسيرتو مع الاختلاط في المدرسه وفي الحضانه مع الاطفال دغيا كيبداو يتعداو لينا وكيتصابوا لنا يعني بنزله البرد. كما تنعرفوا يعني البصله كما تشوفونا في الفيديو، المكونات ديال هذه الوصفه هذه عباره على واحد يعني البصل الاحمر. حنا تنعرفوا البصل الاحمر والقوه العلاجيه ديالو لنزله البرد والسعله والكحه، لان كتحتوي على واحد المجموعه ديال يعني المكونات اللي كتساعد على معالجه البكتيريا والفيروسات. غناخدو بصله وحده هنايا، ومن الافضل تكون بصله حمراء. غنقطعوها يعني بواحد الشكل رقيق بزاف باش نقدروا نخرجوا ديك العصاره ديالها، يعني وصيغتو بالشكل عرضي كما تتشوفوا هنايا. يعني ما نقطعوهاش بشكل طولي كما تيبان هنايا في الفيديو. من بعد ملي غنساليو من التقطاع ديال البصل، من بعد غناخدو واحد القرعه اللي غتكون محكمه الغلق، يعني كتسد مزيان، او القرعه عاديه ماشي بالضروره تكون بحال هادي، وبطبيعه الحال غتكون نظيفه يعني مغسوله مزيان، وغنحطو فيها هاد الشرائح ديال البصله اللي قطعنا. ومن الافضل يعني كما قلت تكون مقطعه رقيقه بزاف، ويعني ماشي مشكل يعني الترتيب ديال البصله كي غيكون، لان من بعد غنخلطوا كلشي تاني. غناخدو العنصر الثاني في هذه الوصفه هو السكنجبير. السكنجبير الطاري كما تشوفوا هنايا قشرته حتى هو غنقطعو بنفس الطريقه ديال التقطاع ديال البصله الحمراء، يعني تقطع رقيق رقيق بزاف كما تشوفوا، باش حتى هو غيعطينا داك العصير ديالو، او يعني هذيك العصاره اللي كتخرج منه ملي غيتخلطوا كاملين. قطعنا سكينجبير قطع صغيره كما شفنا. دابا غنزيدو حتى هو لهداك الشرائح ديال البصله. ومن بعد غنضيفو العنصر الثالث اللي هو العسل. وكيف ما تنعرفوا يعني القوة العلاجية ديال العسل والفوائد اللي فيه والفيتامينات اللي فيه، يعني وخصوصا لنزلات البرد. وهو علاش كنضيفوه لهاد الوصفه، لان هاد الوصفه فيها هاد المكونات ديال السكنجبير والبصله يعني تيكونوا شويه مارين، يعني ما يقدرش الطفل ديالك ياخذ هاد الخلاصه اللي تتخرج، يعني هاد العسل اللي كيخرج من هاد العنصرين هادو. يعني ملي تضيفي العسل يعني كتخليه تتحليه، وفي نفس الوقت يعني كتزيدي من القيمه ديال هاد الوصفه هادي. غنزيد انا هنايا 3 المعالق حتى ل 4 المعالق كبار ديال العسل، وانتم لكم الاختيار، يمكن تستعملوا 2، يمكن 3، 4، يعني على حسب نتوما شحال المتوفر عندكم. ولكن زعما الا كان العسل الحر من الافضل، ولا ما كانش يعني ماشي مشكل، حنا هذا دايرينو غير باش نحليو بها هاد الوصفه، باش ما تبقاش كما قلت لكم تكون ماره. هاد الوصفة هادي بعد ما كنخلطوهم كاملين مع بعضياتهم كيف قلت لكم، ما يبقاوش غاديين بنفس الترتيب، يعني غنحاولوا نحركوا كلشي مع بعضياتو باش يتجانسوا مع بعضياتهم يعني اكثر. غنخليوها تقريبا 4 سوايع حتى 6 سوايع، وممكن تخليها اكثر الا ما كنتيش زعما محتاجه ليها يعني باغا تستهلكيها يعني تستعمليها دغيا. من بعد طريقة الاستعمال ديالها غديريها بحال الشكل ديال الانتيبيوتيك، يعني بالنسبة للأطفال معلقة صغيرة في الصباح مع الغداء، وفي الليل يشربوها.
يعني باش كتسخن لهم صدرهم وكتعاونهم على انهم تيخويو داكشي اللي في صدرهم. تبقاي بهذه الطريقه، يعني طريقه الاستعمال، يعني هكا 3 المرات في النهار لمده اللي غتشوفي فيها ولدك يعني بدا كيتحسن وخوا داكشي اللي في صدره، او حتى الكبار حتى هما تحسي بانه تحسن. كتزيدي مازال تبقاي يعني واحد من وراها شي يوم هكا، من بعد كتحبسي الاستعمال. وهذا اونتيبيوتيك يعني خطير في الحقيقه، كنقول لكم عن تجربه، يعني جربوها ما غتخسروا حتى شي حاجه. يعني الا ما نفعتكمش ما غضركمش، لان حتى شي عنصر فيها ما يعني ما صعيب للصحه. يعني تقريبا العناصر كل اللي فيها زوينه ومغذيه، ويعني وعندهم قوه علاجيه كبيره. مهم هذه تقريبا هذه النهايه ديال الفيديو ديال الوصفه ديالنا. دابا غتشوفوا معايا هنايا الشكل الاخير ديالها بعد ما دازت واحد 4 سوايع، باش تشوفوا ديك الخلاصه اولا داك العصير اللي تيخرج منها، اللي هو اللي غنعودو تنشربوه. وممكن الا بغيتو تستهلكوا حتى ديك البصله وسكنجبير تستهلكوهم، علاش لا بالنسبه للكبار.